عسلامة ومرحبا بكم في قناة الماكلة البنينة مع أمينة. اليوم باش نمدكم بأبن fondant au chocolat بطريقة سهلة وكالعادة والعوايد يعمل 66 كيف. وتوا باش نتعداو لمرحلة التحضير. نستحقوا 30 جرام فرينة، 3 كعبات عظم، 60 جرام سكر، 115 جرام شوكولاتة، 115 جرام زبدة و arôme vanille. أول مرحلة نحطو العظم، السكر، قطرات arôme vanille، نخلطوهم مليح مليح مع بعضهم. ونكملو نضيفو الفرينة. وفي المرحلة الثانية ضفت الزبدة والشوكولاتة بعد ما ذوبتهم مع بعضهم، ودوب ما نخلط ب spatule لين المكونات الكل تتجانس مع بعضها. واخر مرحلة حطيتهم في ال moule. انا عندي en silicone، sinon كان متوفر عندكم القوالب الومنيوم تاع الفوندون. حطوهم في ال four على 180 درجة من الفوق ومن اللوطة لمدة 10 دقايق. وكما تشوفوا ما شاء الله الفوندون حضر، الريحة فاوحة والبنة ديما موجودة. هذه هي recette اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم وإن شاء الله تكون واضحة. ما تنساوش تشتركوا في القناة، وأنا نوعدكم بوصفة سهلة وبنينة في قناة الماكلة البنينة مع أمينة.